مثل خيانة رفيق قديم بلحظة بيحكي كل الأسرار، هيك المثانة بتخون بعد عمر معين بعز الضحكة بغفلة من السعلة أو أحيانا مع العطاس، لما بيصير تسريب كمية للبول لا بالزمان ولا بالمكان اللي الشخص بده إياه. هالفيديو مو بس رح يخبرنا عن شو بيصير وعن الآلية اللي بتحصل، رح يخبر كمان عن حلول كتير سهلة ومتوفرة لتحسين نوعية الحياة للناس اللي عندهم هاي المشكلة. لحتى يتحدد العلاج لازم ينعرف بالأول شو نوع التسريب البولي الموجود عند الشخص، وعلى هالأساس رح أحكي على أنواع السلس البولي. النوع الأول هو السلس الجهدي stress incontinence، وعادة بيكون سببه ضعف بعضلات جدار البطن والحوض بتؤدي لضعف المقاومة لما بيصير في ضغط داخل جوف البطن مثل السعال، العطاس، التمرينات الرياضية، بيترافق مع البدانة، الولادات العديدة. الخط الأول للعلاج هو تمارين معينة بتقوي عضلات جدار البطن والحوض وبالتالي بتزيد المقاومة لأي ضغط زايد جوا جوف البطن. الخط الثاني للعلاج استعمال بعض العلاجات الدوائية. الخط الثالث للعلاج هو تداخل جراحي، ممكن يكون تداخل جراحي بسيط ما بياخد 5 دقائق لنص ساعة. كتير تطورت الإجراءات التداخلية لمساعدة السلس البولي الجهدي بالكام سنة الأخيرات. وقرار التداخل الجراحي بيكون قرار مشترك بين المريضة وطبيب البولية والنسائية. النمط الثاني من أنماط السلس البولي هو السلس الإلحاحي urge incontinence، والحقيقة هذا أسبابه غير معروفة. اللي بيصير إنه جدار المثانة بيتلقى إشارات خاطئة للتبول، مع إنه كمية البول ما بتكون وصلت للعتبة اللي عادة بيصير عندها التنبه، وبالتالي تنبيه الدماغ للذهاب إلى دورة المياه والتبول. العلاج بيكون دوائي بإعطاء أدوية تعمل على تهدئة النهايات العصبية الموجودة بجدار المثانة. النمط الثالث من أنواع السلس البولي هو السلس بالإفاضة overflow، وهذا عكس النمط اللي قبله. الخلايا العصبية بجدار المثانة ما بتتلقى أي إشارات، وبالتالي تمتلئ بالبول وبيزيد الحجم، وبالتالي الضغط لحتى المثانة ما تعود عندها قدرة على التمدد، فبيحدث تسريب البول نتيجة تمدد المثانة والحجم اللي زاد بجوف المثانة. وهذا أسبابه بتكون آذية معينة للنهايات العصبية اللي ما عادت تاخذ الإحساس، مثل الأمراض العصبية، اعتلال الأعصاب، السكري، اعتلال الأعصاب بكافة أشكاله، أو مثلا جلطة دماغية سابقة. علاج هذا النمط بيكون بما يسمى التبول المجدول timed voiding، اللي هو بنخلي الشخص يتبول بأوقات معينة قبل ما نتوقع أنه عادة امتلت المثانة كتير ورح يحصل التسريب غير المرغوب به. النمط الرابع بنقول له النمط الوظيفي، لأنه الخلايا العصبية بتكون فيه سليمة والجهاز البولي منيح، ولكن بتكون المشكلة بوصول المريض إلى دورة المياه، مثلا التهاب مفاصل تنكسي، آلام بالظهر، أي اضطراب له علاقة بالحركة أو المشي، جلطة دماغية سابقة. وعلى هالأساس لتجنب حدوث الوقعات، السقوطات، وبالتالي الكسور ونتائج لا يحمد عقباها، من سهل للمريض دورة المياه أو منحط جنبه مبولة لتجنب هاي الاختلاطات. حابة أشكر متابعيني بالجزائر اللي عم يعملوا لي شير للفيديو. يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات بأي مدينة وشو المواضيع اللي بتحبوا تسمعوا عنها أكثر. ممكن يكون أكثر من آلية بنفس الوقت، وهون العلاج بيكون شوي مضلل، بعدين ممكن يستعمل طريقتين بالعلاج أو حتى 3 طرق بالعلاج. بسبب الحرج المرافق لهي المشكلة اللي طبعا مفهوم ومبرر، عادة ما بيتم الحديث عن هاي المشكلة إلا لبعد حدوثها بسنوات، وأكثر السن شيوعاً بالحديث عن هالمشكلة هو سن الستينات، اللي عادة على أساس أعراض بولية أو التهابات بولية، بس الحقيقة أنه هي موجودة 10 ل 20 سنة قبل هذا التاريخ. كانت معكم مرح سكر، اختصاصية بالأمراض الباطنية. إذا بتحبوا تسمعوا مواضيع مشابهة يا ريت تعملوا اشتراك للقناة من اليوتيوب.